بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه. اليوم مشاهدي الكرام رجعت لكم بواحد الفيديو بعد ما شفتوا الفيديو الاخر ديالي اللي الحمد لله وصلت التراكمي ديالي ل 5.7 مدة 6 شهور من قطعة الدواء. وتجاوني الكومنتيرات بزاف، واش رجعتي تاكلي عاديه كي كنتي زمان؟ بطبيعه الحال زمان راه ما كنتش عاديه انا ولا اي مريض سكري، كنا الاكل ديالنا كان ماشي طبيعي وماشي عادي وماشي صحي، لهذا هو اللي وصلنا للمرض السكري. واليوم جيت باش غنقول لكم كيفاش ولا النظام الغذائي ديالي والاكل الصحي ديالي، وكيفاش النمط ديال الحياه ديالي وليت نتبعه من بعد ما حيت الدواء هذه 6 شهور، والحمد لله رب العالمين، لانني تعرفت على النظام الغذائي ديالي ودرتو حتى لعائلتي. الحمد لله بديت تنقص لهم ديك الاكل القلايان وديك الشيء ديال الاكل ماشي صحي، وبديت تنظم لهم الاكل ديالهم بحالي، لانني وليت تندير ماكله وحده لينا حنا جميع العائله ديالي وليا. بطبيعه الحال بداو تيتسانسوا مع هذاك الاكل اللي هو بطبيعه الحال هو الاكل الصحي. وقبل ما غنقول لكم كيفاش شنو غادي تتابعوا في حياتكم، انا تنهضر على المريض السكري اللي حيد الدواء واللي مازال عنده الدواء شنو يدير باش يحيد الدواء. بطبيعه الحال قبل مريت بواحد التجربه ومع واحد جاري، وقلت علاش لا ما نوصلش لكم هاد التجربه، الله تفيدكم. والانسان حنا عارفين المريض السكري اللي ما تينظمش الحياه ديالو، الاكل ديالو والنظام الغذائي ديالو والحياه ديالو كلها راه معرض بزاف ديال العواقب ديال السكري. ومن هاد التجربه هذه اللي مريت بها وبغيت نشارككم معايا، واحد جاري عافانا وعافاكم الله، كان مسكين تصاب في القدم ديالو بواحد فطريات في الصبع ديالو، وبقى هكاك تيعالج في الدار يدير بومادات، كل واحد شنو تيقول ليه دير هادي دير هادي دير هادي. وفي اخر المطاف يعني خرج ليه داك الصبع الله يستر، ويعني خمج ومشى للمستشفى الخاص ديال اللي تابع للخدمه ديالو، مستشفى كبير بطبيعه الحال. المهم جلس نعس واحد الاسبوع، ملي نعس يعني واش داروا ليه كرطوه ليه، المهم بقى ناعس في ديك السبيطار واحد الاسبوع. من بعد ما جا بطبيعه الحال راه جارنا، مشينا حنا عنده الجيران على سلامتك وهذا سميتو. المهم لقيناه مسكين ولا تيدير العكاز ولا تيخرج بالعكاز على داك الحال. ملي خرج من السبيطار يوميا انا تنكون غاديه في الصباح العمل ديالي، تنتلاقى السي مصطفى السلام عليكم كي داير كي بقيتي كي بقات الرجيله. بقى على داك الحال واحد النهار هو يقول لي فاتحه راه ما داك الجرح ما التئمش، يعني داك الصبع راه باقي دايز وما كرمش ليه. قلت لي السي مصطفى انا غنقول لك واحد الحاجه، الا جات بغيتي ديرها راه ما غضركش ولا نفعتك ما غضركش، يعني تنفعك اكثر ما تضر، الضرر ما غاديش تضرك ولكن النفع الله اعلم. على ما سمعت، لانني انا ماشي طبيبه كما تنقول لكم، ولكني انا تنبحث وتنقلب وخوافه وتنبقى نقلب، والحمد لله ها الخوف ديالي، لان تيقول لك اللي خاف نجا. الخوف ديالي فوصلني النتائج مبهره الحمد لله بفضل الله سبحانه وتعالى والمجهودات ديالي بطبيعه الحال. وانا قال لي يقولوا لي فاتحه اشنو ندير هاد الصبع اللي ما بغاش يكرم وما بغاش داك يلتئم داك الجرح. قلت لي انايا راه بزاف ديال الاشياء اللي سامعاها، كاين تبارك الله الكركم، كاين الرجله، كاين داك الجل ديال الصبار. قلت ليه دير على الله، دير هذه الاولى. راه تنقول لكم انا كل ذات والتركيبه ديالها وكل حاجه وشنو كل ذات وشنو تيجي معها، ولكن راه كلها هذه منافع، يعني ما تضرش، الا ما نفعتش ما تضرش. قلت لي غادي تاخذ باذن الله طبيعه الحال كلشي باذن الله، تاخذ شويه ديال الكركم مطحون على اليد بطبيعه الحال. وحنا تنعرفوا بان الكركم فيه النشا بزاف، يعني تيتجمع ماشي بحال الحلبه ما تتجمعش، هو تيتجمع. قلت لي غتخلطوا شويه ديال الماء وغتبقى غادي بطبيعه الحال غادي تطهر داك الجرح ديالك او دوك الفطريات اللي عندك من الصبع ديالك، وغادي تنقيهم تعقمهم او بالصابون الحمار او بديك بيطادين نديرو في الماء تعقمهم، وتبقى دير هاد العجين ديال الكركم مع شويه ديال الماء، يعني ديرها تلبيخه، تديرها على داك الجرح وديرها بواحد الشاش يكون معقم بطبيعه الحال، وديرها واحد المده. تبارك الله ما شاء الله
داز 3 ايام مسكين جا دق عليا، لقاني باقا ما جيت من الخدمه، قال راجلي ملي تجي فاتحه قول لها دق علينا. فعلا هذاك الشيء اللي درت ملي جيت من الخدمه ديالي، مشيت دقيت عليهم، طلعت عليا مراتو قلت لها السي مصطفى كاين؟ قالت لي طلعي. طلعت قال لي الله يرحم لك الوالدين، تبارك الله داك الدواء راه كرم لي ديك الجرحه وما شاء الله راه حيت العكاز وليت تنحرك داك الصبع ما بقاش تيدير يعني تيتحل داك الجرح. يعني الحمد لله. قلت لي استمر عليها ولا ما فاتكش، راه كاين الرجله كاين الجل ديال الصبار. قال لي لا هذا الحمد لله. وفعلا دازت واحد المده وهو يقول لي صافي رانا صافي صحات ما بقاش لي الاثر ديالها. وملي قلت انايا ملي هاد السيد يعني تجربه هذه معاشه يعني جاري ما فيهاش الكذوب، قلت علاش لا حتى انا ما نفيدش بها الناس اللي تيكونوا متهاونين وما ينتبهوش للرسوم مزيان، الا تصابوا بحال هكا هاد الفطريات او شي جرح في رجليهم بطبيعه الحال يديروا هاد التجربه هذه، راها ساهله وموجوده في كل بيت. ودائما تنوصي مريض السكري دائما بعد ما تغسل رجليك يوميا قبل ما تتنعس تتقلب الرجيلات من التحت، تقلبهم مزيان واش فيهم جرح واخا غير صغير، لان الجرح صغير تيبدا يتطور ويولي كبير، يعني تتعالج مدارك الموقف قبل ما يفوت الفوت. وهكذا دائما مريض السكري ملي تتبغي تنعس تتنشف رجليك مزيان، تقلب بين الاصابع، وطبيعه الحال تندهنهم ببعض المرطبات. انا تندير دائما فازلين، لان ملي تيكرموا الرجلين تيبداو يتشقوا، وداك التشقق تيجمع الميكروبات هنا في تتسبب الامراض ديال القدم السكري. دائما ديروا مرطبات فازلين، او اللي ما يديرش كاع يدير زيت العود، دهنوا رجليكم ويكونوا دائما مرطبين باش ما تصابوش بالفطريات وبالجروح، ودائما تقلبوا باش ما توصلوش الى الله يسر ما لا تحمدوا عقباه. ودابا غنقول نرد على بعض الكومونتيرات، الناس اللي سولوني قالوا لي كيفاش وليتي واش رجعتي تاكلي طبيعي. حنا ما كناش ناكلوا طبيعي، دابا عاد وليت ناكل انا طبيعي. طبيعي شنو هو؟ انني تنحيد السكريات المصنعه، انا حيدتهم، زدت في لادوز ديال الخبز شي شويه، يعني ديال القمح بطبيعه الحال. انا القمح كومبلي ومعاه شي شويه ديال الشعير، معاه إلان، معاه الحبوب المنسمه، انا دائما ما تنحيدهاش بطبيعه الحال. وليت ناكل عادي مع داري المرقه بالخضار كلها، اللحم مره في الاسبوع، الحوت عودت داري اللي تناكلوه 3 مرات في الاسبوع على الاقل. غير السردين، شي السردين تتفنوا فيه، تاكلوه طاجين، تاكلوه مشوي في الفران، تاكلوه كويراس، يعني تتفنوا. تنديروا الدواز بالخضره، تنديروا القطاني، والقطاني واللوبيا راه رائع المريض السكري، يعني هذا اكل طبيعي. وفي العشاء تتفاداو تاكلوا شي حاجه خفيفه، يا اما شوربه يا اما حريره يا اما حسوه، وما تاكلوش الخبز في الليل هذا. وتناكلوا شويه ديال الدلع، وقت الدلع دابا ما تنكثروش، تناكلوا واحد 6 قطيعات ما تنحرموش نفوسنا، شويه ديال المشماش، واحد 3 الحبيبات ما تنحرموش نفوسنا. هذا ماشي اكل طبيعي، هذا اكل طبيعي وصحي في نفس الوقت. واليوم انا تنرد على الناس اللي تيقولوا لي خالتي فتيحه، والناس اللي تيقولوا لي اختي فتيحه، واش الصغار والكبار بطبيعه الحال واش كيفاش غادي نديروا؟ هذا هو الاكل. عندكم الاكل النظام الغذائي ديالكم، يعني حيدوا الخبز بزاف ما تاكلوش، كلوا شلايض، كلوا الخضار، كلوا الحوت، كلوا ما تيمنعكم حتى حد منهم. تناكلوا بطبيعه الحال المشي، الحركه بركه تيقولوا، لان في الحركه تنحركوا كل من الاعضاء ديال الجسم ديالنا، وهذا راه هو مكمل للنظام الغذائي. وبطبيعه الحال نشربوا الماء بزاف، واللي عنده الدواء ديالو ينتظر في الدواء ديالو حتى يحيدوا ليه الطبيب، واللي ما عندوش بطبيعه الحال النظام الغذائي والحركه، المشي والنعاس مزيان. وهكذا هذا هو النظام، وهذا هو الاكل الطبيعي ديالنا. راه ماشي الاكل اننا نرجعوا لي كلاص ونرجعوا السكريات ونرجعوا، لا، هذوك راه اكل خطا. اللي عنده صحيحته مره يهدف فيه. اللي يعني تصاب مرض السكر تيقول لك المثل وان عدتم عدنا، الا رجعتي الاكل ديالك داك الخطا. انا قلت لكم ما تتحرموش، راه كلشي تتاكلوه، كلشي تتاكلوه الا السكر
مصنع، يعني تتاكلوا تميرات بطبيعه الحال، تتاكلوا الخضر، تتاكلوا الشلاضه. واش هذا واش نتايا محروم من شي حاجه؟ ابدا. انت نظمتي الاكل ديالك وغادي تنظموا العائله ديالك وغيوليو معتادين عليه. وهكذا انا بغيت نشارك معكم الرد على الكومونتيرات ديال الناس اللي تيسولوني على الاكل ديالي واش رجع طبيعي. بطبيعه الحال انا عاد طبيعيه والحمد لله. وجيت باش نشارك معكم ديك الوصفه اللي قلتها لجاري واللي صح عليها الصبع ديالو بمشيئه الله بطبيعه الحال. وهذه تجربه معاشه، وقلت علاش من بارطاجيهاش معكم وتفيد اي مريض. ودمتم في رعايه الله، والى ملتقى اخر ان شاء الله.